السلام عليكم ومرحبا بكم في لا دوزيام فيديو ديال المات ديال لي سويت. هاد الفورماسيون هادي كتقسم على ثلاثه الفيديوهات. الفيديو الاول درنا فيه السويت نيميريك. اللي ما شافش الفيديو راه نحطو في الديسكريبسيون. اللي غنديرو اليوم هي سويت اريثميتيك، والفيديو اللي من بعد ان شاء الله غادي نديرو سويت جيومتريك. نعرفوا شنو هي سويت اريثميتيك. عندنا او ان واحد سويت نيميريك اللي قرينا عليهم بحال اللي قرينا عليهم في الدرس الاول. او ان سويت اريثميتيك هي il existe un et un seul. il existe فاش كتكون حدا هذيك العلامه تاع الجوب كتعني un et un seul، زعما غير واحد r اللي appartient à r، بحيث quel que soit n صغيره appartient à i. un plus 1 égale à un plus r. هذيك r هي واحد الغيال كونستون وكنسميوه لا غيزون ديال ان. في الدرس الاول قرينا لو تيرم جينيرال ديال لا سويت. هنا غادي نشوفوا لو تيرم جينيرال ديال واحد سويت اريثميتيك، سوا ان واحد سويت اريثميتيك ان ايغالا، عندنا حنا ان بلس 1 ايغالا ان بلس ار، دونك واحد ايغالا صفر بلس ار. دو شحال كتساوي واحد بلس ار. ثلاثة حتى هي، حتى ال ان ايغالا ان ناقص واحد بلس ار. الا جينا نديرو السوماسيون ديال هادشي، نديرو لا سوم، نزيدو هادي على الثانية على الثالثة حتى الان، هاديك ان غادي طير مع الاخرى، دو غادي طير مع دو، ثلاثة طير مع ثلاثة، وحنا غاديين تنوصلو ل ان بلس موان 1. دونك الا درنا لا سوم غتخرج لينا ان ايغالا زيرو بلس هادوك لي ار الكاملين اللي كيبقاو لينا، دونك بلس ان ار. و ان كيتسمى لو تيرم جينيرال ديال لا سويت. ناخدو واحد المثال باش نفهموها ونخرجو منه واحد الحاجه. حنا ناخدو او بي بلس 1 غتولي كتساوي او بي بلس ار، دابا ولات معروفه. او بي بلس 2 حتى هي بحالها، جوسكا مثلا داك او بي بلس 1 مثلا بحال او ديال جوج بلس واحد مثلا، جوسكا او ان ايغالا او ان موان 1 بلس ار. لا درنا لا سوم عاوتاني لهادشي غيخرج لينا باللي او ان غادي يطيروا داكشي كاملين، غادي يبقى لينا او بي ان موان بي في ار. بحال قبيله درنا او ان ايغالا او زيرو بلس ان موان زيرو هي بلس ان ار. دونك او ان ايغالا او زيرو بلس ان ار، و او ان ايغالا او بي بلس او ان بلس ان موان بي فوا ار. ناخدو دابا la somme des termes d'une suite arithmétique. حنا عندنا واحد سويت arithmétique S égale sigma من I égale 0 حتى ل N. عندنا S دونك شحال كتساوي هي U0 بلس U1 بلس جوسكا كدوز على واحد النقطة هي UP حتى ل N، بحال دوك اللي ندوينا عليهم ديال لي فورس F0 بلس F1 بلس حتى ل N. هادي غادي نحطوها بالمقلوب من الجهه الاخرى، بالمقلوب من او ان حتى لزيرو. او ان موان 1 او ان موان بي تقابل مع او بي حتى ل او زيرو. لا درنا ليها الصوم ديالها غتخرج لينا 2 اس ايغال او زيرو بلس او ان او واحد بلس او ان موان 1 او بي او ان موان بي. ديما هادي كتقابل مع الاخرى، هادي كتقابل مع الاخرى، زيرو مع ان، واحد زعما زيرو مع او زيرو مع او ان موان زيرو، او واحد زائد او ان موان واحد، او بي او ان موان بي
حتى ال UN U0. دابا غادي نديرو واحد ديمونستراسيون، غادي نبينو باللي كلكو سوا P appartient à I. شنو هي P؟ هي اي رقم كان، 2 3 4 5. مثلا U 2 بلس UN موان 2 إيكالا U0 بلس UN. حنا غادي نبينو هادي كلكو سوا P UP بلس UN موان P إيكالا U0 بلس UN. غادي نحطو الأولى اللي ولينا عارفينها دابا، UP إيكالا U0 بلس PR هي UN إيكالا U0 بلس NR، ونديرو UN موان P إيكالا U0 بلس N موان P فوا R. جينا نديرو لا سوم ديالها، عندنا UP بلس UN موان P إيكالا U0 هذيك اللي مجرى U0 بلس PR بلس U0 بلس N موان PR. إلا جينا نجمعوهم بجوج غتعطينا U0 بلس U0 بلس NR. اشنا هي هذيك U0 بلس NR؟ هي UN. دونك UP بلس UN موان P إيكالا U0 بلس UN. دابا عندنا جوج حوايج ولاو عندنا، ولات عندنا جوج S إيكالا U0 وهذيك لا سوم كاملة، ولات عندنا UP بلس UN موان P إيكالا U0 بلس UN. UP بلس UN موان P هي مثلا U1 بلس UN موان 1 هي U2 بلس UN موان 2 هي U3 بلس UN موان 3. هي هادشي اللي عندنا كامل هنا. دونك أي وحدة من داكشي نقدروا نعوضوها ب U0 بلس UN. وشحال ولات عندنا من مرة U0 بلس UN؟ ولات عندنا N بلس 1 مرة. دونك 2S إيكالا N بلس 1 فوا U0 بلس UN. دو هذيك الجوج غادي نهبطوها لتحت، S إيكالا N بلس 1 فوا U0 بلس UN على جوج. دونك هادشي اش كيبين لينا؟ كيبين لنا بلي لا سوم اس فهاد لي سويت اش كتساوي لو بروميير تيرم زائد لو ديرنيير تيرم، هي زعما U0 بلس UN فوا لو نومبر دي تيرم كاملين هي N بلس 1. مثلا U0 U1 U2 U3. شحال من مرة عندنا U0 U1 U2 U3؟ ولات عندنا 3 بلس 1، ولات عندنا 4 المرات. هي هادي N بلس 1 على قسمة مقسومة على جوج. نشوفو عليها واحد المثال، مثلا S إيكالا 1 بلس 2 بلس 3. ندوز على واحد الرقم اللي هو مثلا 7، ولا نحطو هو P بلس P بلس A بلس حتى ل N. شحال كتساوي S؟ هي N بلس 1 1 بلس 1 مرة فوا N على جوج. دابا غادي نشوفو لا سوم دي 3 تيرم متابعين، 3 تيرم متابعين. مثلا UP موان 1 UP بلس 1. عندنا حنا UP إيكالا UP موان 1 بلس R. مثلا حنا فاش قلنا UN إيكالا U0 بلس NR هي UN من U0 ل UN. UN هي N هذيك ال N ديالها ناقص ناقص هذيك الزيرو ديال U0. شحال عطاتنا N مرة. UN إيكالا U0 بلس NR. هنا غنديرو UP هذيك P موان P موان 1 موان تولي هي P موان P بلس 1. P تمشي مع P تبقى لنا 1. دونك هنا نعاود من NR نحطو غير 1 فوا R. هي UP إيكالا UP موان 1 بلس R. دونك إلا دوزنا ال R الجهة الأخرى غتولي تعطينا UP موان 1 إيكالا UP موان R. إلا جينا نديرو لا سوم ديالهم بجوج UP موان 1 بلس UP بلس 1 غتعطينا جوج UP.
هذيك الار غادي تمشي مع الار، تبقى لنا جوج او بي. دونك او بي ايكال او بي موان 1 بلس او بي بلس 1 على جوج. مثلا او 3 ايكال او 3 موان 1 هي او جوج بلس او 3 بلس 1 هي 4. هي او 3 ايكال او جوج بلس او 4 على جوج. نشوفوا دابا لا سويت كونفيرجونت، ولا سويت متقاربة، نقولها متقاربة بالعربية. سويت كونفيرجونت هي فاش كيكون الليميت ديال او ان كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ايكالا ال، و ال ابارتيان ا ار. عندنا حنا اي سويت كرواسونت و ماجوري، راه هاد الكرواسونت و ماجوري و مينوري و بورني راه شفناها في الدرس الاول. دونك اي سويت كرواسونت و ماجوري راه سويت كونفيرجونت، و اي سويت ديكرواسونت و مينوري راه سويت كونفيرجونت. ولكن سويت نون كونفيرجونت راه سويت اوتوماتيكمون راه سويت ديفيرجونت. ان شاء الله نحاول من بعد نشوفوا بعد هاد لي ليميت، الدرس الثالث ديال لي سويت قريب نلوحو ان شاء الله.